اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأهل محمد وجمل محمد علم محمد وكمل محمد وحكم محمد ونظم عزم بزم جزم لحم محمد اسم محمد وجسم محمد وقسم محمد وقسم محمد ونظر عذر فكر فقر صبر شكر ذكر محمد اللهم صل على بطن أمن ذكر محمد اللهم صل على عين محمد وزين محمد وبين محمد قرب محمد وبعد محمد وعطف قطف لطف لسان محمد اللهم صل على عينين محمد وأذنين محمد ومرفقين محمد اللهم صل على أصل وصل بذل عدل جدل نسل محمد اللهم صل على قدر محمد وقبر محمد روزة محمد ولقمة محمد وحكمة محمد عصمة جسمة جدة جهدة